السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو اللي فات كنت اتكلمت فيه عن دايرة الستيب داون اللي عملتها وازاي فكرة تركيبها وكده. في ناس طلبت مني اني ارسمها بيدي واعمل تجربة عملية عليها. في الفيديو ده ان شاء الله انا هشرح لكم على رسم الاي سي وازاي تركيب الدايرة برسمة عملتها بنفسي. تمام. والتعديلات اللي انا عملتها على الدايرة الاساسية اللي هي الداتا شيت بتاعت اللي هي دي. التعديلات اللي عملتها عليها اولا ده الاي سي 8 رجلين اللي هو بيبقى اف ار 9 3/8 او اف ار 9/8/6. وفي كمان حاجة تاني اف ار 9/8/8/4 ده امبيره في حدود 1.5 امبير. احنا خلينا في شغلنا في الافضل الاف ار 9 3/8 او اف ار 9/8/6 لان امبيرهم عالي. ال/8/6 2.5 امبير وال3/8 3.5 امبير. او يمكن انا اهو موضحة. اول حاجة رجل رقم 2 في الاي سي بنركب مكثف بينه وبين الارضي، طبعا طرف الموجب على خط الفين الفي اي ان اللي هو الدخول فولت ان، والطرف التاني على الجراوند. المكثف ده بيبقى كيميائي بتراوح قيمته. ممكن تركب المكثف ده 33/50 33/63 47/35 47/50 47/63. اي مكثف من دول هينفع معانا. بعد كده في مقاومة بنركبها بين الفولت ان والشات داون. المقاومة دي قيمتها 100 كيلو اوم. المقاومة بتبقى ثابتة. هحاول اني اوضحها ابينها هنا. فينك روحتي. اظن اهي، بس هي مش واضحة باينة طبعا في الدايرة. مش باينة اوي في الدايرة. المهم ان في مقاومة تبقى 100 كيلو بين الفولت ان والشات داون. تمام. بعد كده نيجي على رجل الخروج اللي هو ال اكس. تمام. بيركب فيه عليه بفاية سيراميك، مكثف سيراميكي بف في حدود 1/10 مايكرو فراد. اظن يمكن واضح انا شوية كده اهو. حاول اوضحه اهو اهو في ايوه اهو رجل رقم 3 اهي باينة. حاول كده. هو المكثف ده بين رجل الخروج ورجل الارض اللي هو رقم 4. تمام. على نفس الرجل هي بنركب ملف بعد كده. تمام. الملف ده انا جبته من مسطرة تيكون، يمكن قلت الموضوع ده في الفيديو اللي فات.
اظن اهو الملف ده اهو، ادي الطرفين بتوعه اهو. ركب الملف. بعد كده هنا بيكون في مقاومة متغيرة جاية من الفيدباك اهي. المقاومة متغيرة، المقاومة المتغيرة دي في حدود 100 كيلو اوم. المقاومة دي انا مش مشتريها، انا جايبها من بوردة شاشة، بيبقى طرفها على الفيدباك والطرف التاني بعد الملف. تمام. بعد كده بنركب مكثف كيميائي. المكثف ده في حدود 100 مايكرو فراد على 16 فولت اهو. المكثف ده طبعا طرف على الخروج، والطرف التاني واصل للأرضي رقم 4. نيجي بعد كده في الفيدباك برضو بنركب مقاومة للأرضي. بينه وبين الفيدباك والأرضي بتبقى فيه مقاومتين، مقاومة ثابتة 10 كيلو اوم، وبين الفيدباك وزي ما قلت الخروج بعد الملف مقاومة متغيرة 100 كيلو. بعد كده هنا على رجل رقم 8 الاس اس بنركب مكثف سيراميكي باف 1/10 مايكرو فراد. تمام. والطرف الارضي واصل الطرف التاني واصل للارضي على رجل رقم 4. بنتحكم الدايرة دي زي ما قلت قبل كده بتشتغل معانا من 4.5 فولت ل23 فولت، والخروج بتاعها بيبقى من 1 فولت لحد 11 فولت. وبنتحكم فيه عن طريق المقاومة المتغيرة، على حسب ما احنا نلف المقاومة هيطلع معانا الفولت اللي احنا عايزينه. المقطع اللي جاي بعد كده انا بعمل تجربة عملية على بوردة شاشة، وهنشوف مع بعض ايه اللي هيتم. خليكم معايا. دلوقتي هجرب الدايرة على بوردة شاشة اهي. البوردة شغالة طبعا، مش موصلها على بانل، بس اهو اللمبة الحمراء بتشتغل عادي اهو. تمام. هوصل الدايرة، هفك مثلا الاي سي بتاع ال5 فولت. ماشي، الاي سي دي سي تو دي سي ده ال5 فولت هفكه واوصل الدايرة مكانه واشوف ادائها ايه. انا دلوقتي شلت الاي سي بتاع الدي سي تو دي سي اللي هو بيطلع ال5 فولت. تمام. ووصلت الدايرة، بس انا ما وصلتهاش، انا سبت ايه عشان اشوف الاول اظبطها وبعد كده اوصلها. انا وصلتها على الدخل ال 12 فولت والارضي، وسبت الخارج. ادي الخارج بتاعها اهو المظبوط عليه. نشوف اهو مظبوطة على في حدود 1 فولت. تمام. هبتدي عن طريق المقاومة هورين حضراتكم، خليكم معايا ثواني اهو. انا هبتدي ارفع اهو، ثواني. مش عارف امسك بصراحة كويس اهو اهو لغاية ما توصل معايا 5 فولت. شوية سنة بسيطة تاني.
اظن كده يعني ايه معقول تشتغل معانا كده تمام. انا اهو ظبطت المقاومة متغيرة. هبتدي دلوقتي السلك الاحمر ده اوصله على مكان الملف بتاع ال5 فولت، هلحمه وارجع لحضراتكم تاني نشوف بعد ما وصلته هيحصل ايه. خليكم معايا كده. لو خدنا بالنا ان اللمبة نورت احمر بعد ما وصلت الطرف بتاع الخارج على الملف مكان ال5 فولت. ادي اهو الخارج اهو، هقيسه على الملف تاني برضو اهو. هبتدي اشغل البوردة واشوف مع البوردة اشتغلت تمام. برضو هقيس هشوف هل في تغير ولا لأ في الفولت بعد ما تغير بسيط خالص. طيب في ناس بتسألني بتقول لي طيب الحرارة مفيش اي سخونة يعني، مفيش اي سخونة ظهر اهو، مفيش اي سخونة. حطيت يدي بصراحة زي الفل. وادي اهو ادي الفولت. انا حبيت اعمل تجربة عملية على الدايرة، دايرة سهلة وبسيطة ومفيدة جدا جدا جدا، وتقدر عن طريق المقاومة المتغيرة دي انك تظبط الفولت اللي انت عايزه. اي فولت انت محتاجه ممكن تظبطه عن طريق المقاومة المتغيرة دي، وتركبه في شاشة، في بوردة شاشة، في بوردة ريسيفر، في بوردة دي في ار. وحجمها صغير يعني مش كبيرة اهو. بالنسبة لسوكت الشاشة اهو على قد سوكت الشاشة. تركب لبوردة دي في ار اي جهاز فيه دوائر دي سي تو دي سي، تركب مكانه وتقدر تظبط الفولت عن طريق المقاومة بس. انا حبيت اعمل تجربة عملية برضو عشان ايه الناس تتأكد من الفكرة وتفهم ازاي طريقة تنفيذها وكده. اتمنى اكون فدت حضراتكم. عندي طلب، انا في حاجات كتيرة بنزلها فيديوهات بلاقي الناس كتير مش بتهتم تشوفها. الحاجات دي بجد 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 بتتاخد فيها دورات بيدفع فيها فلوس. فانا مش بطلب انك تعمل لي لايك، انا عايزك انك تخش تستفاد وتقول لي رأيك ايه، تناقشني لو في حاجة مش مظبوطة، حاجة عايز تفهمها او كده. ابعت لي وانا هتواصل مع حضرتك. اتمنى اكون فدت حضراتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.